اليوم ناكل مغطوطة، طبعا هاي الأكلة مشهورة كثير بحمص، يمكن ما في منها غير بحمص. تعالوا لنجربها، هذا أشهر محل طبعا بيعملها بحمص. جايين اليوم نجرب المغطوطة. كم واحد؟ واحد اثنين. واحد. تفضل. خبز خاص فيها وحليب، ما؟ خبز خاص خبز فيها. تنور وحليب. خبز تنور وحليب. حليب. مكوناتها. تنقعوها كم ساعة؟ في هذا المساء. المساء للصبح. الصبح هذا نحط خبز بشيله بس. ايه. حتى الروبجة هيك. ايه بياخذ القيمة اللي على الوش، القشطة. شو ما أحلاهم؟ هيك بتتاكل من دون شوكة وسكينة ومعلقة، من دون شوكة أو سكينة، هيك بالإيد. كثير طيبة، دسمة كمان.